هناك شفاعات أخرى له عليه الصلاة والسلام، منها الشفاعة في أقوام تساوت حسناتهم وسيئاتهم، فيشفع لهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يغلب الله تعالى جانب الحسنات وأن يدخلهم الجنة. وهناك شفاعة في أقوام استحقوا دخول النار، فيشفع لهم ألا يدخلوها. وهناك شفاعة لأقوام دخلوا الجنة، فيشفع النبي صلى الله عليه وسلم فيهم أن ترفع درجاتهم في الجنة. وهناك الشفاعة لأقوام دخلوا النار، فيشفع النبي صلى الله عليه وسلم أن يخفف عنهم العذاب. أقبل العباس بن عبد المطلب إلى نبينا صلى الله عليه وسلم، قال له: يا رسول الله، إن عمك أبا طالب كان يحوطك ويحميك، فهل أغنيت عنه شيئا؟ فقال عليه الصلاة والسلام: نعم، كان في غمرات من النار فأخرجته منها إلى ضحضاح النار. كان في غمرات فأخرجته إلى ضحضاح النار. في حديث آخر: فوضع تحت قدميه جمرتين من نار يغلي منهما دماغه. هذه شفاعة خاصة بأبي طالب عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلا فالله تعالى قال عن الكافرين: ولا تنفعهم شفاعة الشافعين. لكن هذه خاصة بأبي طالب عم رسول الله عليه الصلاة والسلام. هناك شفاعة لأهل الجنة إذا قضي لهم أن يدخلوها، فيجتمع أهل الجنة إلى أبوابها، فلا يفتح لهم إلا بشفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فيشفع فيدخل أهل الجنة الجنة. الأنبياء يشفعون، والشهداء يشفعون، والملائكة تشفع، والصالحون يشفعون، والمؤمنون يشفعون. يقول عليه الصلاة والسلام: يشفع رجل من أمتي يوم القيامة في أكثر من تميم، يعني أكثر من بني تميم، في أقوام أكثر من قبيلة بني تميم. هم قبيلة شريفة كريمة مثل بهم النبي عليه الصلاة والسلام في الكثر وفي عظم أعدادهم، أن الرجل يشفع في من هم أعظم منهم كثرة. هذا مؤمن من المؤمنين يشفع فيهم. وهناك شفاعات لغيرهم أيضا.